بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا حليم يا عظيم يا حكيم يا قديم يا مقيم يا كريم سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات يا عظيم البركات يا غافر الخطيئات يا دافع البليات يا سامع الأصوات يا معطي المسؤولات يا عالم السر والخفيات. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا خير الغافرين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الفاتحين يا خير الذاكرين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الرازقين يا خير الفاصلين يا خير المحسنين. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا من له العز والجمال يا من له الملك والجلال يا من له القدرة والكمال يا من هو الكبير المتعال يا من هو شديد المحال يا من هو شديد العقاب يا من هو سريع الحساب يا من هو عنده حسن الثواب يا من هو عنده الكتاب يا من هو ينشئ السحاب الثقال. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار وأسألك بأسمائك يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سلطان يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان يا ذا الأمان. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء لملكته يا من دان كل شيء من مخافته يا من انشقت الجبال من خشيته يا من قامت السماوات بأمره يا من المستقرت الأرض بإذنه يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واسع الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث السرايا يا مطلق الأسارى. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا ذا الحمد والثناء يا ذا المجد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والقضاء يا ذا العزة والبقاء يا ذا الجود والنعماء يا ذا الفضل والآلاء. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار
وأسألك بأسمائك يا مانع يا دافع يا نافع يا سامع يا رافع يا صانع يا شافع يا جامع يا واسع يا موسع. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل مغموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل مظلوم. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا كاشفي عند كربتي، يا غياثي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند فزعي، يا دليلي عند حيرتي. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كشاف الكروب، يا مقلب القلوب، يا مزين القلوب، يا منور القلوب، يا طبيب القلوب، يا حبيب القلوب، يا أنيس القلوب. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا مقيل يا خبير، يا لطيف يا عزيز يا مليك. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا أمان الخائفين، يا راحم المساكين، يا أنيس المستوحشين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا العفو والغفران، يا ذا الرأفة والمستعان. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو عالم كل شيء، يا من هو قادر كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من
هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا مزين يا معظم يا معون يا ملون. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو على عبده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو لمن جفاه حليم، يا من هو لمن ترجاه كريم، يا من هو في مقاديره حكيم، يا من هو في حكمه لطيف، يا من هو في لطفه قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا ينتظر إلا بره، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من لا برهان إلا برهانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته على غضبه، يا من أحاط بكل شيء علمه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا رازق الطفل، يا موفي العهد، يا عالم السر، يا فالق الحب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. فاسألك باسمك يا علي يا وفي يا ولي يا غني يا ملي يا زكي يا رضي يا بدي يا خفي يا قوي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من أظهر الجميل، يا من ستر على القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريمة، يا من لا يهتك الستر، يا من لا يؤاخذ بالجريمة، يا من لا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة.